ده ايه بقى يا عم ايمن؟ ده بقى الالماس، ده اللي بنصمم منه شكل الوش، ده اللي بنحط منه على الوش بقى، عايزين نشكله ازاي، بسبعه بثمانيه، تمام. حسب الزيرو اللي انت عايزها، حسب الشكل اللي ده انت الماس عايزه. بس مش الماس حقيقي لا يعني؟ مش الماس بيجي حقيقي، بالمتر ولا بيجي بايه؟ ده بيجي مستورد بالمتر. بالمتر. ده طبعا جزء تجميلي للشبشب، لقطعه الشبشب نفسها. لا ده الموديل، ده الموديل ده اصلا؟ الموديل، ده الموديل نفسه، يعني مش حاجه اضافيه في لا في ده الشبشب. الموديل ذات نفسه. تمام. تمام. ده بعد ما احنا بقى عملنا فرده الباطس اللي احنا قلنا عليها، تمام. بنثبتها على هنبدا القالب. بقى نستخدم ده القالب. ده القالب، ده القالب، ده منظره. ده اللي هو ايه، رجل خشب، هنقدر عليه رجل خشب. حلو. الالماس ده بقى زي ما احنا عايزين نعمله اي اشكال. تمام. نعمله كده، نعمله كده، نعمله كده. ده على حسب طلب الزبون ولا انت بتمشي على اسطمبه وشكل لا معين؟ يعني انا ايه، بعمل شكل وبعرضه على الزبون، الزبون استجاب ليه خير وبركه، ما استجابش ليه بنعمل غيره.